مرحبا بكم في قناة الإخبار الآن، القناة التي ستجدون ملخص الأحداث السياسية والرياضية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. القنطرة اللي سولتونا عليها ديال مديونه راه فيها تقريبا 17 مليار ديال السنتيم، راه 170 مليون ديال الدرهم، راه 17 مليار باش طلعت عندنا هذيك القنطرة ديال طريق مديونه. وتقريبا راه غتشوف هاد الايامات هادي ان شاء الله راه غتحل الطريق تما ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش تساهم في السيولة وفي السير والجولان. لانه بهذه المناسبة تنعتذروا للسكان ديال سباته ولا ديال عين الشق ولا الناس كاع المستعملين ديال الطريق ديال المديونه، الطاكسيات وهذا الشيء اللي غادي للمديونه واللي غادي لبرشيد ولا غادي ديك النواحي، تنعتذروا لهم لان هذيك الطريق مهمة ورئيسيه واساسية. ولا شفتوا دابا الاشغال راه غادا في واحد التقدم جيد جدا. الا شفتوا شارع الطاح من فوق هاد القنطرة راه اللي propre دابا، الا شفتوا شارع القدس حتى هو راه مزيان، الا شفتوا شارع ديال يعقوب المنصور حتى هو راه مزيان. donc راه الامور الاشغال غادا في واحد التقدم، وغادي نحترموا الاجل. la ligne 5 و la ligne 6 ديال الترامواي غيكونوا قبل من شهر 6 ولا شهر 7 ان شاء الله ديال هاد السنة ديال 2023، و la ligne 3 و la ligne 4 ديال الترامواي ان شاء الله غتكونوا في السنة الجاية سنة 2024. وان شاء الله ديك الساعة غادي تكون البنية التحتية ديال الدار البيضاء، وغتبان الدار البيضاء في واحد الحلة جديدة، وغادي تبان الدار البيضاء ان شاء الله في واحد المنظر جميل جدا.